Good morning, grade 6. Today we're going to be talking about combined area questions. It's very important to learn these kinds of questions because we face it daily and it's applicable in nearly every single application in the world. So let's start. In this question, we have three parts: area 1, area 2, and area 3. And we want to get the total area of this shape, these three pieces. طيب الاريا دي rectangle والاريا دي rectangle والاريا دي triangle. طيب الستبس ايه؟ الستبس بسيطة خالص، ان انا عايزة اجيب الاريا كلها. يبقى اجيب الاريا بتاع البارت ده، بعدين الاريا بتاع البارت ده، بعدين الاريا بتاع البارت ده، واعمل لهم بلس. طيب خلينا نشوف ازاي. عندنا هنا عايزة اجيب الريكتانجل ده، فيبقى عندي هنا 7 وعندي هنا اللينث على 2 parts، لانه هو مديني هنا 14 ومديني هنا 10. يبقى هعمل 14 plus 10 equals 24. وانا عايز اجيب الاريا of the rectangle which is length times width، فهعمل 24 times 7 which is 168. يبقى انا كده جبت الاريا بتاع البارت ده، part 1. يبقى 7 times 24 دي الاريا of part 1. عايز اجيب الاريا of part 2، هعمل ايه؟ هعمل length times width اللي هي 12 times 14. And 12 times 14 is 168 as well. طيب بعد كده عايز اجيب الاريا of the third part. الاريا دي triangle. طيب الاريا of a triangle equals what? Equals half times base times height. فيبقى عندي half times 10 times 12. half times 10 times 12 equals 60. طيب بعدين احنا جبنا الاريا بتاع كل part. لما عايزه اجيب التوتال اريا هعمل لهم بلس، فيبقى عندي 168 plus 168 plus 60 يبقى 396 feet squared. انا كده جبت الاريا التوتال اريا بتاع الشيب ده. هو بيقول لي بقى mark all that apply من الاكسبريشنز دي اللي بتوصف الاريا. يعني هو مقسم الاريا into parts، وعايز برضو اعملها اقسمها into parts وحسب الاريا. عايز يعرف انهي من الاكسبريشنز دي صح. طيب هنبص على كل part ونشوف does it apply للي احنا عملناه ولا لا. هنا عندنا 19 times 14. طيب 19 times 14 ده يعني اخد انهي part؟ 19 times 14 اهو ده 12 و7 يعني 19، يعني اخد السايد ده عمله times 14، اكنه عمل هنا rectangle كده وجاب الاريا بتاعته، وبيقول على الريكتانجل ده التوتال اريا. is this true؟ هو ده التوتال اريا بتاع الشيب، هو الحته اللي انا بمشي عليها دي؟ لا it's not true، يبقى this is not true. طيب نشوف البارت ده. بيقول 168 plus 12 times 14 plus 60. طيب 168 دي اهي، ده كان 168 وده 12 times 14 وده 60، يبقى الاكسبريشن ده صح، لان هنا 7 times 24 وهنا 12 times 14 وهنا half times 10 times 12 وعملنا التلاتة بلس، وده 168 وده 12 times 14 وده 60، يبقى الانسر دي صح. اوكي هنا ال 7 times 24 plus 12 times 14 plus half times 10 times 12 يبقى ده برضو صح، الاوبشن ده برضو صح. طيب الاوبشن الرابع ده بقى بيقول 19 times 24. لو ركزنا كويس هنلاقي 19 times 24 ده عبارة عن الريكتانجل الكبير اللي هو imaginary، اللي هو مش موجود، اللي هو الحتة دي 19 اهي 24 اهي، يعني اكنه كمل الريكتانجل الكبير ده وقال انا اخدت الريكتانجل الكبير وعملت ماينس triangle half times 10 times 12، يعني اخد الريكتانجل الكبير كله وعمل ماينس الريكتانجل الصغير ده، وده صح. انا ممكن اخد التوتال ريكتانجل واعمله ماينس التراينجل الصغير ويبقى هي دي الاريا اللي انا عايزاها اللي هي shaded in blue، يبقى برضو صح. يبقى the first option here that's not true. The second option is true. هنا it's true and it's true.
Okay, let's see another similar example. Here it's kind of a similar example. هو مديني برضو تقريبا shape شبهه جدا للشيب اللي فات، بس المرة دي بيقولي select the expressions that represent an area of one of the rooms. يعني عايز يشوف أنهي من expressions دي area of one of the rooms. أكنه بيقول إن this is a house. هو فعلا house. We need to replace the flooring. فده اللي اوت بتاع house. يعني ايه اللي اوت بتاع house؟ يعني ده البلان، أكنه الماب بتاع الهاوس، وعايز يجيب الاريا بتاع كل روم، بس في رومز شكلها مختلف عن التاني. طيب خلينا الاول نجيب التوتال اريا ونشوف الستبس اللي هنمشيها، وبعدين نكمبير الاكسبريشنز اللي هو مديها لي بالرومز او بالستبس اللي انا مشيت عليها. طيب اول حاجه عايزين نجيب الاريا of the first rectangle اللي هنا، الريكتانجل الطويل ده. عندنا 6 في الويدث، وعندنا في اللينث 15 بلس 11، لان انا عايزه اللاين ده كله، واللاين ده كله عباره عن 15 بلس 11. يبقى first step هنعمل 15 plus 11 اللي هي 26، and then نجيب الاريا، واحنا عارفين الاريا length times width، ف 26 times 6 تبقى equals 156. ماشي، احنا كده جبنا الاريا بتاع البارت ده اللي فوق، عايزين نجيب الاريا بتاع الريكتانجل اللي هنا. الاريا بتاع الريكتانجل اللي هنا is 15 times 8. 15 times 8 is equals to 120. بعدين عايزين الاريا اللي هنا، ده triangle، يبقى half times base times height، يعني half times 11 times 8 اللي هي 44. بعدين قلنا طالما انا جبت الاريا of each room عايزه اجيب التوتال اريا، يبقى اعمل 3 بلس، هعمل 156 plus 120 plus 44 تبقى equals 320 feet squared. يبقى تاني how do I get the total area of a shape زي ده؟ بجيب الاريا of each part، بقسمه parts او بقسمه areas انا عارفاها، واجيب الاريا بتاع كل واحد. فعندي هنا rectangle ده، بعدين عندي rectangle ده، بعدين عندي triangle ده. اول rectangle length times width، انا عندي الويدث اهو باين، بس اللينث متقسم على 2 pieces، piece 15 و piece 11، فلازم اعمل لهم plus الاول. فهعمل 15 plus 11 26، بعدين هعمل 6 times 26 156. بعدين عايز الاريا بتاع البارت ده. area of this part عادي length times width 15 times 8. بعدين عايز الاريا of this part which is a triangle، يعني half times base times height، half times 11 times 8 which is 44. طيب نيجي نبص بقى على الاكسبريشنز اللي تحت ونشوف which ones apply to the rooms، او انهي من دول موجود في الستبس اللي انا مشيت عليها. 6 times 15، هل انا عملت 6 times 15؟ يعني عملت البارت ده times هنا بس، يعني وصلت لهنا بس. هل ده الاريا of one room؟ No, it's not. It's area of a part of a room، بس it's not the area of the whole room، يبقى it's not true. طيب 6 times 26، احنا عندنا room الاريا بتاعتها جبناها عن طريق ان احنا عملنا الويدث times اللينث اللي هو كان 26، ف this is an area of a room 6 times 26. طيب 6 times 8، 6 times 8 is not an area لأي حاجة، ده الويدث هنا وده الويدث هنا، فده مش area، يبقى ما ينفعش، it's not true. طيب 8 times 15، 8 times 15 ده الاريا of this room. بعدين half times 8 times 11، half times 8 times 11 الاريا بتاع التراينجل ده، half times 11 times 8، احنا عملنا مشينا على السب دي وجبناها. طيب half times 8 times 15، لا ما استخدمناش الرول اللي هو كاتبها دي خالص، ما استخدمش expression ده خالص. half times 8 times 15 ما ينفعش، عشان 8 times 15 دي room rectangular، فاحنا عملنا 8 times 15 على طول، يبقى it's not true. This is it for today. Thank you. Have a nice day, and if you have any questions, feel free to ask me.